بحار الأنوار. عيد فصل علي. هذا بحار الأنوار من أصول كتبكم يا علي، إن كنت يعني محتار وتفكر. أنا استأذن المشايخ الكرام في فتح هذا الكتاب. طيب، هذا من أمهات كتبهم. في الرواية رقم 60 في صفحة المجلد رقم كم؟ نعم، المجلد رقم 22 أو 3 22 أو 23 بحسب الطبعة. لا 22. في الصفحة 102 الرواية رقم 60 باب ما جرى بينه وبين أهل الكتاب لجعفر، يعني يقول عن جعفر بن محمد عليه السلام قال: 3 كانوا يكذبون على رسول الله صلى الله عليه وسلم: أبو هريرة وأنس بن مالك وامرأة. بعدين أقول المؤلف طبعا سيأتي بإسناده في باب عائشة، ويقصد عائشة رضي الله عنها. هذا طعن بحار الأنوار، وهذا أخف أنواع الطعن. أنا ما قدرت يعني أجيب أو ما أحببت إني أجيب طعن قوي في برنامج مثل هذا البرنامج يذكر فضائل عائشة رضي الله عنها. لا بس أنا أزيد الأخوة المشاهدين في بحار الأنوار في نفس هذا المجلد. نعم. أظنه 267 أو حول هذا. لا أذكر الصفحة، لكن نص على اتهام عائشة بالفاحشة في صحيح. هذا الكتاب صحيح. والدعاء عليها ولعنها. نعوذ بالله. أنا والله ما أحببت أن آتي بروايات يعني أخدش بها أسماع المشاهدين. أما بحار الأنوار فهو موجود فيها النص. نعم، وهذه الكتب موجودة. وأيضا يعني البرهان في تفسير القرآن للبحراني. وعلي نتمنى من علي أن يتصل مرة أخرى إن استطاع أن يتصل، والكتب موجودة. طيب، معنا أعتقد متصل آخر. طيب تفضل. طيب أنا أقول حقيقة من باب العدل. نعم. أنا ممن درس مع الشيعة في المدارس. أنا كنت درست في بعض المناطق التي يكثر فيها الشيعة. نعم. ودرست معهم في أيام الابتدائية والمتوسطة والثانوية. وأيضا في الجامعة كان معنا في عدة تخصصات مثل اللغة العربية والاجتماعيات وغير. كان فيه مجموعة من الشيعة. نعم. ولا يزال بعضهم أصدقاء لي حقيقة، وبعضهم دخل بيتي ودخلت بيته إلى غير ذلك. وأعلم أن عددا منهم ينكر ما يقوله صاحب بحار الأنوار أو صاحب التفسير أو تفسير القمي ولا رجالات الكشي ولا الاستبصار ولا غيره. ينكر مثل ذلك ويقول لا، بل نحن نترضى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، نترضى عن أبي بكر ونترضى عن عمر إلى غير ذلك. فأنا أقول حقيقة هؤلاء العقلاء الذين يعني لم يقدحوا في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولم يقدحوا فيما عليه النبي صلى الله عليه وسلم وما عليه أصحاب الكرام. نعم. ينبغي لهم أن يكملوا الحق الذي عندهم باتخاذ القرار الشجاع، بمعنى أنهم لا يغلوا في أحد من الناس. فإن الذي أوقع كثيرا من الأمم في الخطأ وفي أنواع من الشرك إنما أوقعهم فيه هو غلوهم في الأشخاص. فإنما أطرت النصارى عيسى بن مريم عليه السلام وغلوا فيه حتى قالوا إنه ابن الله، واليهود غلوا في العزير حتى قالوا عزير ابن الله. والنبي عليه الصلاة والسلام لما رأى من يعني ينشد شعرا جارية كانت تقول وفينا نبي يعلم ما في غد، قال النبي عليه الصلاة والسلام قولوا بقولكم أو ببعض قولكم فإنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. علي رضي الله تعالى عن سيدنا وإمامنا لما خرج يوما ورأى في عهده في أيام لما كان أمير المؤمنين، ورأى عددا من الناس ممن غلوا فيه حتى قالوا له أنت هو قال من؟ قالوا أنت الله الذي لا إله إلا هو، ثم سجدوا له. يعني أمرهم أن ينتهوا عن ذلك، فلما لم ينتهوا أمر بحفر الأخاديد وقال إني إذا رأيت الأمر أمرا منكرا أججت ناري ودعوت قنبرا. فالمقصود من ذلك أن الغلو في الأشخاص هو الطريق للوقوع في الشرك مع الأسف. وما وقع أقوام في الشرك بعبادة القبور
إلا لما غلوا في الأشخاص المقبورين فيها. وما وقع أصحاب قوم نوح عليه السلام في عبادة يغوث ويعوق ونسر وود إلى آخره إلا أنهم غلوا في أشخاص كانوا صالحين فعبدوه من دون الله. فأنا أقول حقيقة من باب العدل ولو قطعتك، يعني أنا أدعو العقلاء والمثقفين والشباب والفتيات ممن يشاهدون من الشيعة، نسأل الله تعالى أن يجمعنا نحن وهم على عقيدة لا إله إلا الله محمد رسول الله وعلى عقيدة التوحيد. يعني إن كان أحدهم لا يصدق أو ينكر ما في هذه الكتب بحار الأنوار الاستبصار إلى غيره، فنحن أيضا ننكر ونقول طيب نسأل الله أن يوفقنا وإياك للحق واطرحها على جنب ونتبع نحن وأنت ما جاء في كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. جاء في القرآن قل لا يعلم من في السماوات والأرض غيبا إلا الله، فلا يجوز أن يقال إن عليا يعلم الغيب. جاء في القرآن الترضي عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله والذين معه شداء على الكفار رحماء بينهم إلى آخره. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ بايعونك تحت الشجرة نترضى عما ترضى الله تعالى عنهم. جاء في القرآن تبرئة عائشة رضي الله تعالى عنه نبرئ من برأها الله تعالى. صحيح. الله سبحانه وتعالى ذكر أن القرآن لم يغير ولم يبدل فيه شيء، وبين الله سبحانه وتعالى أنه لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا ينبغي أن يقول قائل لا والله أسقطت من القرآن آية كذا، غير وزيد وغيرت مواضع الآيات. يعني بعض المواقع قرأت فتوى لبعض مراجع الشيعة يقول أن القرآن لم يزد فيه ولم ينقص لكن غيرت مواضع الآيات. وأنت لما تغير مواضع الآيات معناه غيرت المعاني التي أرادها الله سبحانه وتعالى. فأنا أعني بهذا والله لا أنا ولا المشايخ ولا أنت ولا أحد من المسلمين بينه وبين الشيعة عداوة شخصية. والله يا أخي إني كما كان النبي عليه الصلاة والسلام يتمنى أن اليهود يسلمون والنصارى يسلمون وكان بينه وبينهم عليه الصلاة والسلام قبول هدايا كما بعث إلى المقوقس وقبل منه، كذلك أنا أقول والله إني لأدعو لهم في صلاتي للشيعة ولكل الناس، أدعو لهم بالهداية وأفرح بهم وأتلقاهم وأتلطف معهم وأعطيهم هدايا وأقبل هداياهم. فليست القضية لما ننشئ مثل هذه الحلقة أو نقرأ من هذا الكتاب ما يتعلق بعائشة أو بصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أننا يعني نرجو أن يهلكوا أو أن يقع لهم شيء، لا، إنما نحن نرجو لهم الهداية والصلاح وأن يتخذ الإنسان القرار الشجاع بإصلاح نفسه ما دام تبين له الحق. هل يعتقد أنه معنا؟ وأنا لذلك يعني أردت أن أقاطعكم حتى اتصل مرة ثانية. نعم يعني. حتى لا ينقطع الخط يعني. علي السلام عليكم. عليكم السلام. علي أنا أحيلك للشيخ محمد. مرحبا حياك الله يا علي. مساء الخير شيخنا محمد. الله يحييك علي. علي أنا بس شدني لما تكلم الأخ محمد لما قلت أنك أنت في كل يوم تفكر 100 مرة. تفكر في ماذا؟ وإيش اللي يدفعك إلى أنك تفكر في حقيقة مذهبك هو حق ولا باطل؟ إيش اللي يدفعك إلى هذا؟ ما يدفعني إلا شيء واحد، القرآن. يعني لما أجي وأقرأ القرآن من بدايته لنهايته أختم القرآن. نعم. هذا الشيء يخليني أفكر 100 مرة. تفكر في القرآن هو كتاب الله وسنة كتاب الله ورسوله. اي نعم. يعني لما اجي امسك كتاب عندنا احنا ممكن لو تدخل بقالة تلاقي الكتاب اسم المعراج. اي لما اجي وتمسك الكتاب وتقراه من بداية الكتاب لنهاية الكتاب لا يذكر لا اسم عائشة رضي الله عنها ولا اسم أبو بكر رضي الله عنه ولا اسم عثمان رضي الله عنه. طيب علي أن تحضر في الحسينيات، كنت تحضر في الحسينيات في القطيف؟ أحضر، ليش ما طيب. أحضر. طيب علي، أيهما أكثر في من اللجأ إليه ودعائه؟ هل هم أكثر يدعون الله يا ربنا يا رحمن يا رحيم، أم الأكثر دعاء علي والحسين وفاطمة رضي الله عنهم؟ لا، الأكثر دعاء الحسين، لأن أنت إذا تبغى تدخل الجنة تستشفع بعلي أو تستشفع بالحسن أو تستشفع بالحسين. وأنا طيب. حين أكلمك وأنا ماسك كتاب، يعني لما أجي أقرأ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك بحق علي وآل علي وبحق الحسن والحسين أن تفرج عني يا شفيع يا رحيم. أذكر الحسن والحسين وما أذكر الله، على أساس أن أنا علي أو الحسين بيشفعون لدخول الجنة. طيب العبد اللي يشفع له لدخول الجنة معروف الله سبحانه وتعالى، مو كيف الحسن ولا الحسين يشفعون للعبد لدخول الجنة؟ الحين من هو أكبر؟ هو طبعا علي
مسألة أن الإمام علي سيدنا علي رضي الله عنه أو الحسين أن يشفع لأحد، هذا شيء لا ننكره. يعني الله سبحانه وتعالى إذا أذن الله جل وعلا لمن شاء من عباده أن يشفع، فالله سبحانه وتعالى يأذن للأنبياء ويأذن للشهداء والملائكة تشفع والصالحون يشفعون في يوم القيامة طبعا. بس إذا أجي وأمسك الكتاب لكن أنا أعني أن ما يجوز أن يدعوا من دون الله. يا حسين يا علي يا علي يا علي أتوسل بكما، هذا دعاء من غير الله ليس شفاعة. أحسنت. ما معنى هذا الكلام؟ هذا ليس استشفاع بهم، هذا دعاء لهم من دون الله. لما تناديه وتقول يا علي يا علي يا حسين يا حسين، العبد يعبد الله ولا يعبد ما شاء الله، يعبد بشر. صحيح. ولا يعبد بشر. صحيح. يعني ما فرقنا إذا بنقول يا علي يا علي يا علي، خلاص أنا أروح الحين حالي حال أي مذهب ثاني أعبد لي بقرة، أحط بالي إن البقرة بتدخلنا الجنة. هذا ما هو منطق، هذا ما هو كلام. أحسنت. صحيح. أسأل الله أن يدلنا وإياك على الحق ويثبتنا وإياك على الحق وعلى التوحيد، وأسأل الله أن يجمعنا وإياك في الجنة بإذن الله على العقيدة الصحيحة. مشكورين. بارك الله فيك. شكرا لك علي، شكرا لك. نحن وطلنا على شيخنا المبارك شيخنا علي الشبيلي، أعتقد أنه على الخط. طيب الشيخ علي، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. واعتذر منكم على الإطالة شيخنا. أبدا أنا مستمتع يا أخي. الله يجزاك بارك الله فيك. تفضل شيخنا. الله يحفظكم. أولا السلام عليكم ورحمة الله، وسعد الله مساءكم بكل خير أنت والمشايخ الذين بجواري. نسأل الله عز وجل أن يكتب أجركم جميعا على هذه الحلقة المباركة. آمين آمين. الحقيقة أنا وقفت على نص، ما أدري عاد قرئ اليوم ولا ذكر. تفضل. ليس نصا حديث، لكن شخص عاش مع عائشة رضي الله تعالى عنها من خلال موروثها العلمي سنين طويلة. نعم. ففي ضمن الكتاب استوقفتني 5 أسطر عجيبة جدا عن في كلامه عن عائشة رضي الله عنها. نعم. واضح الصوت أظن ولا؟ واضح نسمعك شيخ، تفضل. هذا كتاب اسمه عائشة والسياسة للأستاذ سعيد الأفغاني. نعم. يقول: سلخت سنين في دراسة السيدة عائشة، كنت فيها حيال معجزة لا يجد القلم إلى وصفها سبيلا، وأخص ما يبهرك فيها علم زاخر كالبحر بعد غور، وتلاطم أمواج وسعة آفاق، اختلاف ألوان، فما شئت إذ ذاك من تمكن في فقه أو حديث تفسير أو علم بشريعة أو آداب أو شعر أو أخبار أو أحساب أو مفاخر أو طب أو تاريخ، إلا أنت واجد منه ما يروعك عند هذه السيدة، ولن تقضي عجبا من اطلاعها بكل أولئك وهي لا تتجاوز 18 من عمرها. وهذا نص عجيب فعلا. ونحن صحيح لدينا من النصوص القديمة عن السلف رضي الله عنهم من الصحابة وغيرهم ما يبهرك فعلا في حال هذه المرأة رضي الله تعالى عنها. ولكن الحقيقة قبل يعني قليل أو في اليوم بين صلاة المغرب والعشاء ألقيت محاضرة في مكة المكرمة كانت عن مواقف تربوية من حياة أمهات المؤمنين. نعم. وجلست أجمع في كتب السنة فوجدت شيء عجب في العلاقة بين النبي صلى الله عليه وسلم وعائشة خاصة. نعم. وكنت أبحث عما يفعله النبي صلى الله عليه وسلم هنا ومع بقية النساء الثمان، فأجد أن 90% من العلاقة النبوية مع عائشة تدل على عظم الحب الذي كان في قلب النبي صلى الله عليه وسلم لهذه المرأة. ولهذا أنا أهدي الإخوة الشيعة هذه العبارة التي أظنكم ذكرتموها لكن أؤكد عليها، عندما قال: جاءت فاطمة الشافعة لبقية نساء النبي صلى الله عليه وسلم عند النبي عليه الصلاة والسلام في حبه لعائشة، قال: يا فاطمة إنها حبة أبيك ورب الكعبة. وقال لها: ألا يا فاطمة أليس تحبين من أحب؟ قالت: نعم. وتبغضين من أبغض؟ قالت: نعم. قال: فإني أحب عائشة فأحبيها. فقالت فاطمة: وأرجو أن يكون هذا منهجا ما دمنا نحن الآن